يا المعلم زادونا 15 دقيقة. راه فيفا وما تيزيدوش 15 دقيقة، تيزيدو فيها 6 دقائق، 7 دقائق. راه 15 دقيقة راه ماتش اخر الاخر هذا. واش نتوما زعما ربحنا هاد الارجنتين، زعما حنا مغرب، المغرب ولات واعره. ما فهمتش انا هاد بنادم 15 دقيقة والاخر زيدوا دقيقه، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 15. راه الربع ديال نص الشوط هذا. الاخر كاع شحال كاين في الشوط؟ 45، ونص ساعه، 45 هي 15 والاخر، وعرفت اخا والاخر الاخر. راه حشومه هادشي اللي دار التحكيم، والله حتى حشومه، اقسم بالله. مازال ما بغاش يصفر.